تخيل تصحى تلاقي حد أعلن اعتزالك الفن من غير ما تعرف. ده اللي حصل مع الفنانة إلهام عبد البديع بعد ما أكاونتاتها اتسرقت واتكتب لها كلام على لسانها. القصة بدأت من أيام لما الهاكر اخترق كل حساباتها على السوشيال ميديا ونزل خبر كاذب بيقول إنها اعتزلت الفن، وده خلى ناس كتير تصدق وتتكلم. لكن إلهام خرجت بسرعة ونفت الكلام ده تماما وقالت ما اعتزلتش الفن، أكاونتاتي اتسرقت واللي كتب على لساني مش حقيقي. وأكدت كمان إن الهاكر اتحرر له محضر في مباحث الإنترنت لأنه كان خطر على شغلها وكل دقيقة كانت بتخسر بسببه. وبعد مجهود كبير الحمد لله قدرت ترجع حساباتها، وكتبت بنفسها على انستجرام: الحمد لله رجعت الأكاونتات، وإن شاء الله تستنوا أعمال حلوة الفترة الجاية. وعلى جنب تاني إلهام كشفت عن تعاون فني جديد مع جوزها، وقالت إنها متحمسة جدا للفيلم اللي هيجمعهم قريب بعد ما اشتغلوا مع بعض في مسلسل اتصور من غير ما يجمعهم مشاهد مشتركة. وفي النهاية من الهاكر اللي حاول يبعدها عن جمهورها للفيلم اللي جاي مع جوزها، إلهام عبد البديع رجع أقوى.